السلام عليكم يا أحلى متابعين، مرحبا بكم في القناة. اليوم غادي نقدم لكم حلقة مشوقة ومليئة بالأحداث من مسلسلنا الرائع سلامات أبو البنات الجزء الثاني قبل عرضه على MBC 5. بداية الحلقة مع أمال وسفيان بارك المختار كيتغداو. أمال غادي تشكر طياب أمينة، غادي يعجبها بزاف. غايقول ليها المختار انتي ما كنتيش كتاكلي بطاطا قصبيه، دابا وليتي كتاكليها، مالكي اشنو وقع ليك؟ غادي ينقز عليهم بارك، غايقول لهم في هاد الوقيته كتولي اي حاجه اللي ما كانش كتحملها غتولي كتبغيها، عرفتي علاش؟ لحقاش غادي يقاطعوا سفيان، غايقول ليه لحقاش الوالده اي حاجه طيباتها كتاكلها امال. قاطعوا باش ما يقولش المختار على الحمل ديال امال ويفرشهم قدامه. غايقول لهم المختار حتى توريا بنتي كتحماق عليها، ولكن مسكينه تحرمات منها على قبل ختها. غتقول ليه امال لا بابا راه ماشي انا اللي ما كنحملهاش، نسرين اللي ما كتحملهاش. غايقول ليه سفيان بحال امال بحال نسرين. غايقول ليه المختار لا بنتي توريا مسكينه كتسمح في راسها، وشوف هاد الزهر اللي عندها، مصيبة مورا مصيبة ومشكل مورا مشكل، ما عندها زهر مسكينة. وغادي ينوض مقلق. سفيان غادي يقول لخالو واش من نيتك؟ حنا مخبيين على السيد وانت باغي تفضحنا. غايقول ليه كنت غادي نكحلها، ما رديتش البال والله لا نسيت. مصاب غير امال ما تقلقش مني. غتقول ليه امال ماشي مشكل. اخيرا لطيفه غادي تقنع توريا باش تخرج معها السوق تقدا. غتجي عندهم وحده من بنات الجارات فضوليه، غتقول ليها لطيفه ما تطوليش مع الهضره. غتعيط ليها، غتقول ليها علاش ما كتجاوبينيش؟ كنعيط لك وما كتجاوبينيش. لطيفه غتقول ليها حنا راه كنا مشغولين كنوجدوا للسابع. غتقول توريا السابع؟ غادي تدور فيها لطيفه، غتقول ليها اش كاين؟ مالكي الله ينعل الشيطان، البنت يلاه تزوجات وكتفايلي عليها بالسابع، السابع ديال اختها نسرين. غتقول ليها بنت الجيران خالتي انا اللي مكلخه ودماغي دائما كيمشي بعيد، نسرين اللي كانت حامله راه شفتها في العرس. غتقول ليها ايه ويوا قادي لسانك ومرحبا بيك، قوليها لماماك دابا نعيط ليها. غتقول ليها راه قالتها ليا ماما، غادي نجي انا وياها. لطيفه غتعصب وغتقول ليها ومنين فراسك انتي وماماك؟ اش هاد الفعيل؟ واش هاد قله الاداب وقله الترابي؟ بناقص ما تجيش. توريا غتقول ليها صافي ماما، وغتقول لبنت جارتهم هادشي علاش ما كنجاوبكش في التليفون حيت انتي فضوليه. غتقول ليها انا بغيتك غير تعاودي ليا صاحبتي كي دايره مع الزواج وكي داير راجلك. توريا غتقول لها سيري قضي لك شي شغل الا كان كيتسناك. سفيان غادي يمشي عند المختار اللي ما كملش الماكله، همو كله مع توريا والمشاكل ديالها. غايقول ليه سفيان المشكل ديال توريا غير دايز، غادي يبقى غير تعاود. غايقول ليه المختار ان شاء الله. وغادي يعيط لتوريا، غايقول ليها فينك؟ غتقول ليه انا في السوق كنتقداو على ود الذبيحه ديال نسرين. غايقول ليها هاك كنبغيك بنتي، ما تبقايش غير ساده على راسك ومغبونه. عاد المختار غادي ترجع فيه الروح شويه فاش عرف بان توريا خرجت تفوج شويه. عصام غادي يتصل بتوريا، كان في لوبيتال. غايقول ليها بغيت نقول لك شكرا حيت عاونتينا، نقدتي لي حياتي عمرني ما نساها ليك. غتقول ليه توريا ماشي مشكل، المهم هو يكون كل شي بخير. واش امي رحمه لاباس عليها؟ غايقول ليها لاباس كل شي مزيان. غتسولو واش صحتها مزيانه؟ غايقول ليها لاباس، ما وقعت ليها حتى شي مشكل، ما عندك علاش تخافي، امي لالا عزيزه عليا وحتى حنا كنخافوا عليها. توريا بغيت نقول لك سمحي لي على داكشي اللي وقع لعمر، حيت داك النهار ما عرفتش كيفاش حتى وصلنا لدوك المشاكل. داوه البوليس غير باش يديروا معاه التحقيق، وراه غادي يخرج دغيا من الحبس، ماشي شي حاجه. غتقول ليه كيفاش الحبس وغتقطع معاه الاتصال. غتمشي عند لطيفه، غتقول ليها ماما واش عمر في الحبس؟ غتقول ليها فراسي يا بنتي، يلاه قالها لي باباك، ما بغيتش نبرزدك. غتقول ليها ماما كتخبيو عليا. لطيفه غتقول ليها كنخبيو عليك حيت انت يا بنتي اي خبر كيعصبك. وصافي يا بنتي حنا بغينا نوجدوا للسابع لختك، خاصنا نكونوا ناشطين. عافاك يا بنتي، اصلا راه غير مشكل عائلي دغيا غادي تحل.
زينب غادي تجي عند عصام في لوبيتال، غتسولو كيفاش بقى، غيقول لها الحمد لله. غيقول لها كيف دايره امي لاله، غتقول ليه مزيان، كنوجدوا ليها بيت في الفيلا باش ما يخصها والو. غيقول لها وشنو بابا، غادي يرجعها لعمر. غتقول ليه امبوسيبل، انت كتعرف عمي كيفاش كيخمم، ما يمكنش مورا هادشي كله يرجع ليه بسهوله. غيقول لها زينب سمحي لي كتعذبي معايا. غتقول ليه الا كنت انا مريضه غادي نقول لك سمح ليا. غيقول ليها بغيت نسولك واحد الحاجه ولكن جاوبيني بصراحه، واش بغيتينا نطلقوا؟ خاصك تعرفي انا كنبغيك بزاف وبغيتك تكوني مرتاحه، وإلا كان الطلاق غادي يخليك تكوني مزيانه في حياتك ما عنديش مشكل. شويه عصام غادي تبدل التعامل ديالو من ظريف المعصب وغادي يشدها من وجهها. غيقول ليها اللي خاصك تعرفي باللي الا طلقنا ما غاديش نعرف اشنو غندير في راسي اولا اشنو غادي ندير فيك. انا ما كنتصورش حياتي بلا بيك، ما غنتخايلهاش. واش بصح باغا تطلق مني؟ ما بغيتيش ياك؟ زينب غادي تحرك له راسها بلا. غيقول لها كنبغيك. انتقلوا عند امال، غتقول لسفيان لبس الحوايج تغطى مزيان وكل مزيان. غيقول لها واش اول مره غادي نخرج للبحر؟ غادي يجي المختار غيقول ليه تهلا في راسك وبشويه عليك. غتقول ليه امال تهلا في راسك، انت كتعرف بانني كنخاف عليك وما كنثيقش في البحر. امينه حتى هي غادي تجي عند سفيان وغتجيب لهم الماكله باش يديروا الكوتي، وغتقول ليه تهلا في راسك ولدي. غيقول لها كل شيء كيخاف عليا. غتقول ليه وعلى شحال عندنا من سفيان. المختار غادي يجي عندها وغيشكرها على الطاجين. مبارك غادي يقول سفيان يلا خاصنا نمشيو. امينه حتى هي غادي تشكر المختار لانه تهلا في سفيان ودخلوا لدارو، تهلا فيه ودخلوا جوجو بنته. غادي تمشاو وهما كيهضروا. غنشوفوا بان الكامل غادي يكون تابع امينه. وصل حدا الباركو وجاب معاه واحد خدام عنده. غيقول ليه انا بغيت عينيك على الباركو وبغيت نعرف معاش كيدخل ومعاش كيخرج وكاع الناس اللي خدامين فيه اشنو كيديروا، وحتى داك سفيان. غيقول ليه غير كون هاني الشاف. غيمشي وغيقول كامل وهو كيشوف في الباركو وجبتو عليكم النحل الكامل هذا ومن لا يعرفه. عمر اخيرا غادي يخرج من الحبس، غادي يمشي للدار فين كان جده رحمه عايش معاها. غادي يدخل للدار غيبقى يشوف فيها المراه اللي كانت مقابلها، غتسول فيه وعلى امي رحمه. عمر كان مهموم ومقلق. غيقول لها غير سيري ما فيا منا كل ما والو، غير سيري وسدي الباب موراك. وغادي يمشي لبلاصه جداه اللي توحشها وما عارف عليها حتى شي خبر. غيبقى كيشم في الحوايج ديالها. غادي يعيط الراضي غيقول ليه انا عيطت ليك غير باش نقول لك راني خرجت وبانك كاع ما خلعتيني، وبغيت نقول لك انني غادي نجيب جداتي للدار وإلا تعرضتي ليا في طريقي غادي نقتلك. انتقلوا عند لطيفه وبناتها ومعاهم حتى توريه والعائله ورقيه حتى هي. مشاو الحمام على التقاليد المغربيه. غيديو نسرين الحمام ديال السبوع. غتقول لهم رقيه الله على تحمحيمه فاعله تركه، جاب الله قلتي لي باش نجي معاكم ما ندمتش. غتقول لها لطيفه انا غير تبعيني ما غاديش تندمي، غير نسي عليا الريجيم والطبيب ونديو على التقاليد. انا نبرعك هالحمام هالبسطيله هالدجاج والرفيسه. رقيه غتقول لها غير تحمل امال وتولد وانا معاكم. امال غتقول لهم الا خلاوني نولد. نسرين غتقول لها هي حامله حسيت بها. امال غتقول لهم صافي يا ماما خلي كلشي يعرف. غتقول لها توريه واش من نيتك؟ غتقول لها صافي يا توريه. لطيفه غادي توصيهم باش حتى شي واحد ما يقولها المختار. غتقول لها نفرحوا بختك هي الاولى ويحل الله. وغتقول هواريات يغنيو كلشي غادي يكون فرحان وكيغني وكيشطح. حتى المختار غادي نشوفوه كيوجد راسو الاسبوع. ونسرين غادي يخرجوها من الحمام بالغناء والصلاه والسلام. تقاليد مغربيه غادي يبقاو يغنيو حتى للدار وكلشي غادي يكون فرحان. المختار غادي يطلع الحولي اللي شراه ولطيفه غادي تكون كتفرق الحلوى هي وامينه على الجيران. المختار غادي يضحك مع يوسف وغيقول ليه عقلتي نهار جيتي باش تخطب وجريت عليك. وغيقول ليه يلا زيد باش تذبح. غيقول ليه لا عمي انا ما عنديش مع داكشي ديال الذبيحه. غيقول ليه وشكون غادي يذبح انت هو بات البنت.
رقية والغالي غيقولوا ليه غير تكلف انت، هو راه ما عندوش مع هادشي. وغادي جر يوسف غيقول ليه تهلا في نسرين ونادين. غادي نشوفوا الاحتفال باسبوع باقي كاين كلشي فرحان وكلشي فرحان بنسرين وكيغني. نسرين غادي تمشي تلبس هي وخواتاتها وغادي تدخل وهي هازه نادين وكلشي محتفل معاها وفرحان. نسرين غادي دير الحنه الحولي والمختار غادي يذبح. امال غادي تكون كتعيط لسفيان اللي ما كانش كيجاوبها. غتجي عندها لطيفه غتقول لها مالكي. امال غتقول لها سفيان ما كيجاوبنيش، التليفون ما خدامش، كان خاصو يجي قبل الفجر. غتقول لها ايوا عاودي عيطي ليه. غتجي امينه غتقول لها مالكي. غتقول لها خالتي سفيان وعمي خفت عليهم لا تكون طريه ليهم شي حاجه. امينه غتقول لها الصيده هادي يا بنتي، منين كيكون الحوت موجود راه كيدخلوا بكري. غتقول لها لطيفه خالتك عندها الحق. غتقول لها امينه راه خدمتو هاديك، انتي عارفه بان سفيان خدمتو اهم حاجه في حياته، غير تاحي ما غادي يكون عنده والو، انتي كتزيدي فيه شويه. امال غادي تعصب وغتقول لها سمحي لي يا اخالتي، ماشي انتي اللي غتوريني كيفاش نخاف على راجلي، ما ديريهاش مني قله الصواب، انتي اصلا ما كنتيش في حياته باش تخافي عليه، ما حضرتي لا في فرحو لا في قرحو، وانتي غادي توريني كيفاش نخاف عليه. انتي يلا عاد جيتي البارح. لطيفه ما غاديش يعجبها الحال، ما غاديش يعجبها التصرف ديال بنتها امال، وغتبع امينه اللي غتقلق. غتقول لي عافاك اختي امينه ما تديش عليها، انتي عارفه بان امال خضره في هضرتها. غتقول ليها امينه ماشي مشكل، الله يخلي لك بنياتك، انا غادي نمشي نرتاح شويه وغتمشي وهي مقلقه. لطيفه غادي ترجع عند امال غتخاصم عليها وعلى التصرف اللي دارت مع امينه. غادي يجي المختار غادي يسولهم اشنو واقع. غادي تعاود له لطيفه غتقول ليه بان راه بنتك تصرفات واحد التصرف خايب مع عدوزتها. وغادي يقول لها المختار بنتي امال دابا يجاوبك وان شاء الله راه ما يوقع والو، دابا يرجع وما يكون غير الخير. غتقول ليه لطيفه هادشي اللي قدرك عليه الله. غتجي عندهم توريه غتقول لماما راه كلشي كيسول عليك. غادي تمشي لطيفه مقلقه. المختار غادي يقول امال بنتي عرفتك كتخافي على سفيان، ولكن ماشي تقلقي مو وتقلي عليها الاحترام وتخسري مو، كيف ما كان الحال هذيك مو كانت قريبه من مو كانت بعيده من مو، داكشي بيناتهم. شوفي نقول لك بنتي واحد النصيحه مني خديها، عدوزتك منين تجي عندك قولي ليها مرحبا، ومنين تبغي تمشي قولي ليها ما يطولش غيابك. هادو هما بنات الناس اللي كنعرف. غتقول ليه بابا اسمح ليا والله ما عرفت اشنو كنقول منين كنكون مقلقه. غيقول لها عرفت بنتي وعرفت قلبك، كون كانت ديك الجنيه ديال نسرين كون شديتها من ودنيها من لهنا. وغادي يبقى يضحكوا غيعنقها وغادي يمشي. وغادي نشوفوا بان امال غادي تعاود تعيط لسفيان لانها باقا مشطونه عليه. كان هذا اخر مشهد من حلقه اليوم، كنتمنى ينال اعجابكم ونتلاقاو ان شاء الله في الحلقه القادمه. ما تنساوش ديروا جيم الى عجبكم الفيديو، وكذلك تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس، ونتلاقاو ان شاء الله في الحلقات القادمه.